سلام تعني هبلي إذا خبركم من فتوات تختتلتي مدب سابوا انتهي مسلمون كم تلمود نازعلة الزحرنا يوم حصرتن وانا ونزبلنا يمزينا تحيزنا لكم مسينا نسنا مكتالكم نعدم فلما كان عندنا تاتمنا بخم كنبل أبي الزوبادو في تقرأي زرزولو كبير زي تفحال معبالتات سقات فاتيرير تمالي زي تسمع كبير توكسيز مركز زرزر حبري تاون مزوبادو تقرأي تحيزنا بخم كنبلينا ازي كم زيلون دحالوها عبالات كابيني زوبادو تقرأي ون قبل عليه حزبا ويانا حرنا تقرأي أزرارا بستفحال وسان حليفهم اللوم بزرزرنا بخم من نبصحو قداي كخونيوم من قصة إيتوبيا قبل عليه سمويات عنا سقمت مصاد جميل يركب مريحنا تقدم مستر دكتور أبي حمد سمويات عنا جمر ومن كسعاس قبل عليه سلطانو كبير سقات شغولة زفترة قداي خوين يركب بزرزر أبسعتنا بخم زبصح قداي كخونيوم بخالي وقان دماكورات فتوات تقتتلتنا جنرال حمدان داقالو زي جمر والتحضر وفرين إرتراس غاز فترة تخون بتقارنين قدم مستر دكتور أبي أحمد بالسرعة ندات بحال اللي يركم حبيركم ناصلحم لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار عين زنقم من محدار قدم مستر دكتور أبي حمد سمويات عنا زجمرغو ناي تقاومو منقسقاسات كبير سغات فطيرولو كم زركب تغليصو أبي ملا إثيوبيا بفلاي دما أبي كتما አዲስ አበባ ዝርከቡ ሰሞያት عنا بزلوم كبير زتفحل قطباو قلولاو صعيبو ناي مهيان ناي طقم وسخ جبرنا بمبال سفح ناي تقاومو منقسقاسات غبرو زقدنين تخونم اتي ناي تقاومو منقسقاسات ناب ادمان مقيار أبي سفح منقسقاس يركبو منغستي ابزقنيات جزا قدب هيبنا يوز قبرنا يتقومو فاسمو ازن كبرنا يخالن سلازي سرح بمقراص ادما كنوقعنا كولو زي جمر ومن قصاص كبيد سقات بوغن سرعت بلصقنا كم زحدر يستغلص سمويات عنا سرحم تطون تابيلم ابي تكالات عنا كغاطم زخل كبيد زي تبخال قلولاون موت سبات سعيبم ابل علي ات سرعت كبيد زي تبخال حدغا كولد زخل قلولاو فطر كم زخل زي تتقسن تخون مريحنات قدما مستر دكتور ابي احمد ناز قداي بمنتهي فتح كم برول كم زخل أب كبير جنقت كم زاتو استقلت نسمويات عنا مناي مهيان ناي تقمات مدقاف انت غيرم كالوت سرحتنياتات منقست مساسلتي حتوتات كالعلو كم زخلو زسقو مريحنة قدم مستر دكتور أبي أحمد سوق انتيلو دمم زجمرو عدمم كبير زتب حالو واغان اسكعلوا منقستي كبسعب زخل مزباو تقامطات كولد كم زخل سقات حدير ويركم مزقو دايتا تحيزو لو معنتي أبي قلقل كبابتات إيتوبيا نعمر رحا سمويات عناتات أفتح تقيد نيمتها من قصاصات تقايديوم فلايب كتمو عدي سابا اسكا حزي قطرم حموشتا كم زخون استنقر لهم أبي أمرار حازر كبو سمويات عنا أفتح تقيد ميتهم تقليسو لهم قال أبلات السمويات عنا بفلاي أبي الدكتور مارك زيركبو سمويات عنا مس بي بي سي أبزنا بروم صانحتم بورحي تساريو ناب إدنا زعاتو شمان تشحيوم بزدما بينا ملكعنا هيوتنا كندفم قبل علينا زبصح زلو كبير قطباو قلولاو كنبر زفكر سلازي خونم سرح تطو انت بيلنا كابت زلنايو زخفه صقما يمصلنان كالينا يسرح ادل كنلشون بر زخفتلنا كخون يخالي كبلو نبي بي سي اب زخبو قال مسكرم اللوم أبي زوبا دو تقرأي كبيد هوكتنا مفتار تعارتات يقبر كم زلو تقليصو أبي زوبا دو تقرأي هوكتنا مفتار متنسف في تعارتات زقورو زلو أكلات أزيو زحفر تقباراتهم حتى نخيرهم كاتسيلو ميركبهم كابت زوبا بترقاقا من زل علو بوليتيكاون محدراون حتوتات نمملاس بريزيدنت غزيوم محدار تقرأي ليتنال جنرال تادسو ورده أبز قنيات أبو وانا كتما أتزوبا زخونت ماتشو بمخادة مس أمرار حنه حزب أتزوبا بترقاقامي مدرخات عدالك مكرك أنيوم يخونن بر أتيك قبر زيسان حس عارتات تمالي بقابلات كابيني أتزوبا بستفتصمه أخي وارجيز كارناي موسى منك اسقاس عنكفات كم زيقات موستقلت انتخون نز استفتر عنكفات نمبلاتن أبتزوبا هوكت نمفتار عارتات بركز ولا أكلات اندا قبر يركبو بفلايد ما تمالي أبي كتمام مخوني هيوت حادثة محلافو سعبو نتستفتر تساقامه بوليتيكاو لباس بمحابة بوليتيكاو كسب مركب
ካብ ጻዕርታት ይግበር ከም ዘሎ ተገሊጹሎም እቲ ኣብ ከተማ ምኾኒት ማልምሸት ዝተፈጸመ መቕተልቲ ገንዘበይ ኣይመለስካለይን ብምባል ዝተፈጸመ ናይ ውልቀ ሰባት መቕተልቲ ምዃኑ ዝተገለጸ እንትኸውን ነቲ ዝተፈጸመ መቕተልቲ ካሊ ፖለቲካዊ ልባስ ብምሃብ ኣብ ከተማ ምኾኒ ኦፕሬሽን ንምፍጻም ዝተንቀሳቐሰ ሰራዊት ትግራይ ሰላማውያን ቀቲሉ ብምባል ኣዝዩ ዝሕፍር ነቲ ዞባ ናብ ዝኸፈ ህውከት ክእቱ ዝኽእል ሓበሬታታት እንዳሰራጨው ይርከቡ እዞም ሓበሬታታት ውዒሎም ሓዲሮም ነቲ ዞባ ናብ ከቢድ ህውከት ክእትዎ ከም ዝኽእል ዝንገር እንትኸውን እቲ ህውከት ምዝውላዕ ድማ ህይወት ሰብ ዝምንጥል እምበር ልምዓት ዘምጽእ ስለዝኾነ ናብ ልብና ንመለስ ዝብል ሕቶታት ብሰፊሑ እንዳሰምዑ ይርከቡ እዚ ከምዚሉ እንዳሃለወ ካቢኔት ዞባ ደቡብ ትግራይ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ፈጺሙ ኣይውክለናን ክብሉ ሎም ዓንቲ ኣብ ዘውጽኦ መግለጺ ጠቂሶምሎም እቲ በዋና ኣመሓዳሪ እቲ ዞባ ዝምራሕ ካቢኔት ዞባ ደቡብ ትግራይ ሎም ኣብ ዘውጽኦ መግለጺ ፍንጫል ክብሉን ዝጠቐስዎ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ኣይውክለናን ካብኡ ዝመጽእ ምምሕዳራዊ ምንቅስቓሳት ፈጺምና ይንቅበልን ክብሉ ጠቂሶምሎም እቲ ካቢኔት ማሊ ላዕሎት ኣዘዝቲ ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ማለት እውን ዋና ኣዛዚ ግንባር ደቡብ ዝኾነ ጀነራል ዮሃንስ ወልደ ጆርጊስ ጆን መዲድ እስቲ ተፈጢሩ ዘሎ ኣፈላላየት ምክክርን ምርዳእን ንምፍጣር ናብ ኣባላት ካቢኔ እቲ ዞባ ዝርከቡ ኣዳራሽ ዋላ እኳ እንተኣተዉ ምስ ኣዘዝቲ ሰራዊት ትግራይ ኣይንመክርን ብምባል ካቢኔ እቲ ዞባ ነታ ኣኼባ ረጊጹ ከም ዝወፅእ ትማሊ ምሕባርና ኣይርስዕን ካቢኔ ዞባ ደቡብ ትግራይ ዝኸዶ ዘሎ ርሕቀት ግን ብብርክት ዝበሉ ኣካላት ወቀሳ እንዳገጠሞ ይርከብ እቲ ብጀነራል ታደሰ ወረደ ዝተገበረ ናይ ሰላም ጻዕርታት ናብ ገደል ዝእትውን ኣብ ዞባ ደቡብ ትግራይ ህውከት ክፈጥር ዝኽእል ምንቅስቓሳት እንዳተባሃለውን እንዳተወቀሰ ይርከብ ጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ዝመርሖ RSF በዋና ሰራዊት እተሃገር ማለት ውን በመሪሕነት አልቡርሃኒ ዝፍለጠ ወተሃደራዊ ኃይል ኣብ ልዕሊኡ ኮስዶ ዝቀነይ ወተሃደራዊ ልዕልና ንምምካት ሕቡራት ዓረብ ኤምሬትስ ኢዳም ሕዋሳ ስዒቡ ጉዳይ ሱዳን ካሊ መልክ ከም ዝሓዘ ተገሊጹ በጀነራል አብዱል ፈታህ አልቡርሃን ዝምራሕ ሰራዊት ሱዳን በወገን ኤርትራን ኢራን ብዝተገበረሉ ሰፊሕ ወተሃደራዊ ድጋፍ ኣብ ልዕሊ ጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ መጠነ ሰፊሕ ዝተባሃለ ወተሃደራዊ ዓወታት እንዳሓፈሰ ኣብ ካርቱም ንዝርከብ ቤተ መንግስት ሓዊሱ ንብርክት ዝበሉ ከባብታት እተሃገር ካብ ጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ከምንዝዕ ተራእዩ ነዚ ዝረኣየት ሕቡራት ዓረብ ኤምሬትስ ኣብ ጎኒ ጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ምዃና እንዳተሓመየት መጽናሕ ዝዝከር እንትኸውን ሕዚ ከዓ ብተግባር ብርክት ዝበሉ ኣጽዋራት ድጋፍ ብምግባር እቲ ብጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ዝምራሕ ሰራዊት ሲኢንዎ ዝነበረ ወተሃደራዊ عوتات الداغم كملسي يقبرو كم زلو تقاليصلو بفلاي أبزو قنيات جنرال عبد الفتاح البرهاني كموانا مأزازي بوتا غيرو كواس دازيس انحان بورتو سودان بدرونات عبيلو كدبدب زقني جنرال حمدان داغالو بازي مخنيات كوينا السودان كالي ملكعن حدش ميزان حيزو قلقل كم زلو تقاليصلو حيلي ميزانو عشقول كيلو زنبرا جنرال حمدان داغالو بهاندبت كاب حبرات عرب إمريت زمسألو زمناوي نياز أورات هيابات تطعيمو قبل علي جنرال عبد الفتاح البرهاني وتهدراو لعلنا يمص كم زلو تغليصلو ازي سفيح وتهدراو من قسقاس بوغان ايثيوبيا بسرات زتبحالو انتخون بتقارانيون ايرترا دما زسنبده اندا تبحالو يركب ام زفلط جنرال حمدان داغالو زمرحو بشم RSF زفلط سراويت قدمي اوارح نبركت زبولو كبابتا السودان تقوصاصيرو ناب بورت السودان نميتاو ابጫፍ በጽሖብ ዝነበረል ዋን ካብ ኤርትራንን ኢራንን ዝተረኸበ ወተሃደራዊ ድጋፍ ዝተጠቀመ ጀነራል አብዱል ፈታህ አልቡርሃኒ ካብ ኢራን ዝመጻ ድሮናት በመጥቀም ንጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ካብ ዝመጾ ብርከዝ ዝበለ ጉዕዞ ንድሕሪት ክምለሳ ገዲድ ወጸልሕ እዩ ኣብዚ ሕዝዋን ግን ሕቡራት ዓረብ ኤምሬትስ ኢዳም ሕዋሳ ሲዒቦም ንብርከዝ ዝበሉ ከባብታት ሱዳን ዳገመ ካብ ጀነራል አብዱል ፈታህ አልቡርሃን ንምምዛዕ ሰፊሕ መጥቃዕቲ ዝፍንዘሎ ጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ሲኢን ወዝነበረ ወተሃደራዊ ሚዛን ዳግም ክመልስ ከም ዝኽኣለ ተጠቂሱሎ በዚህ ምክንያት በጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ዝምራሕ ሰራዊትን አልቡርሃን ተደግፈላ ዝብል ክስታት ዝቀርበላ ኤርትራ በታ ኣብዚ ቀንያ ዝፍኖ ዘሎ መጥቃዕቲ ድሮን ስጋት ሓዲርዋ ኣብ ዶብ ሱዳንን ኤርትራን ሰፊሕ ወተሃደራዊ መንቀሳቐሳት ክትገበር ዝተረኣየት እንትከውን በጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ዝወሩ ሚድያታት ሱዳን ከዓ በጀነራል ሐምዳን ዳጋሎ ንዝፍኖ ዘሎ መጠነ ሰፊሕ መጥቃዕታት ንምምክታት ሰራዊት ኤርትራ ዶብ ሰጊሩ ናብ ፖርት ሱዳን ከም ዝኣተወ እንዳገለጸ ይርከባ